أزول فلاكم مرحبا يسكن la vidéo باساكي. مرحبا بكم البنات الى الفيديو تاع اليوم. La vidéo يا كما كتواليم تبغى كنتي la recette ن اللوفيان تفهمت كان la vidéo تواليمت le secret ولكن تفاق تبنينا تمثيل تستمثل les restaurants. نغد اذا قلت لكم في هذا la vidéo جبت لكم وصفه نتاع اللوبيا البيضاء كما راكم تشوفوا، وراح نمد لكم السر اللي يخليها اللي يزيد لها في البنه. تبعوا la vidéo حتى للاخير ورايحين تكتشفوا هذا السر. تبعمتيه la vidéo alma la fin de découvrir le secret يزديرنون الفنه اللوبياناكي. اذا كما سمعتوا اللوبيا انا ما شمختهاش، ما كانت سلامتيه لوبيا لكن كيني وتسلخ صغارة la veille سبايرت directement. غسلتها من هذاك الغبار اللي كاين فيها، سلالخت مليح ذوك غبار نياك، ريخت اتركب directement، حطيتها فوق النار باش تغلي. سي الجهة النظام ذاكي خدمة la cocotte، ريغ la cocotte خدمة شوية من الزيت، ساعة شوية بسوم ريغاس تاكل شوية انت السمث. قلت لكم من جهة أخرى هنا عندي la cocotte حطيت دارت شوية تاع الزيت ودارت شوية تاع اللحم كما راكم تشوفوا، وشوية نتاع الشحمة، خليتهم يتقلاو. قطعت بصلة رقيقة، بصلة صغيرة، خدم غاستي في الصلب ثام كان وكذ ذو عنقو ذاكي الكرافز، شوية الكرافز أرني غاستن يوسو مني وكان قليل يدس voilà. اللوفيانني تركم à peu près 5 دقايق ومن بعد الغلغاس امانني مزوره عاود غاس وياض. هاد اللوبيا غلات واحد 10 دقايق، نحيت لها هذاك الماء الاول وعاودت لها الماء الجديد ورديتها فوق النار باش تكمل الغليان نتاعها. ريحت سفلى نتمس وكن تكمل اركان. سي الجهة النظام داكي سايغ طوماطيش ثاني غاس شوية البابريكا، شوية la tomate concentrée، شوية الكمون، شوية فلفله بركان، شوية الملح، راني غثن يوسو مني اكد الفصل تجي غثن مليح. قلت لكم من جهة اخرى هنا عندي حبه تاع طماطم، وعندي شوية تاع المصبره، شوية تاع العكري، وشوية فلفل كحل وكمون والملح. درت لهم مع هذاك البصل واللحم وخليتهم يتقلاو مليح. وعندي هنا حبه تاع زروديه وحبه تاع البطاطا، قطعتهم كما راكم تشوفوا وحطيتهم حتى هما يتقلاو. ساعة زروديه توكت بطاطات راني خثن la sauce ني تجي خثن هاد قليل. ذاك اللوبيا ناكي لا تركم اسرنوغ اماني صماضن. هاد اللوبيا هي تغلي وانا نضيف لها في الماء البارد، هذه هي l'astuce الاولى voilà. خليتها تغلي هكذا مدة 20 دقيقة وانا نضيف لها في الماء البارد، تجي à peu près 20 minutes. لا تركم رني غاس رنو غاس اماني صماضن. ومن بعد la sauce ني مثقلة مليح مرققت كان كن سوا ما نني اللوفيان سلوفيان ني سنتا فما كان تتوالي سوا ما نني كود اللوفيان directement. قلت لكم la sauce مرقتها بهذاك الماء نتاع اللوبيا، باللوبيا وبالماء نتاعها. اذا كما اذا لاحظتوا الثوم، اللوبيا تحب الثوم، بصح انا ما درتوش في الاول، خليته درتو vers la fin كما راكم تشوفوا. عندي هنا كمية مليحة نتاع الثوم، مع هرستو مع شوية نتاع الكمون وشوية نتاع الملح، ودرتو في هذيك اللوبيا اللي كانت تقريبا طايبه. نغدي هي اللوبيا نحمل مليح تيشيرت، بصح نكثو ما ثارو ماركي متو تاري غارة سي تزوارة تجي vers la fin ايوا كنا تكاردي la saveur نينس. اما كثوالا دمغ une bonne quantité ن تيشيرت، راني خدمغ شوية الكمون، شوية الملح، تزغت مهرس. اما كتواليمت ارني غاستني لوفياني ثميجوتي كني pendant 5 minutes ذوامك السمسه. قلت لكم درت هذيك الثوم، هذاك الثوم مع اللي هاد اللوبيا اللي كانت طايبه تقريبا، وخليته تغلي مدة 5 دقائق. وهذه هي l'astuce باش تحافظ على النكهة نتاعها. Voilà. وهنا درت لها شوية نتاع المعدنوس، mais بايا كذاين قريبه السنسه، خمغاس شوية المعدنوس سفلى مكا توالي. ايه تاكي la recette بوساكي، تاكي la vidéo بوساكي. تمني غاتيلي تعجبكم، كنت فكرتي عاد ديري فيديو نظن ان شاء الله.